وأكثروا من الأعمال الصالحات، أكثروا فيها من ذكر الله والدعاء وتلاوة القرآن. اجعلوا ألسنتكم فيها رغبة من ذكر الله ومناجاته، وجوارحكم معمورة بطاعة الله وخشيته. أكثروا فيها من ذكر الله تعالى، فلقد كان أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم يكبرون الله في هذه العشر المباركة: الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. يكبرون هذا التكبير مرارا ويجهرون به في المساجد والبيوت والأسواق. حافظوا على الفرائض وأكثروا من النوافل، وعليكم بكثرة الركوع والسجود، فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم لثوبان: عليك بكثرة السجود، فإنك لا تسجد لله سجدا إلا رفعك الله بها درجة وحط عنك بها خطيئة. رواه مسلم. وروى أيضا أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد، فأكثر الدعاء. ومن العمل الصالح الصيام والقيام والصدقة والإحسان وبر الوالدين وصلة الأرحام وبذل المعروف وإغاثة الملهوم. وفي الحديث مرفوعا: ما من أيام أحب إلى الله أن يتعبد له فيها من 10 ذي الحجة يعدل صيام كل يوم منها بصيام سنة، وقيام كل ليلة منها بقيام ليلة القدر. رواه الترمذي. ومن العمل الصالح أداء فريضة الحج، وهو واجب على الفور. وفي الحديث: تعجلوا إلى الحج يعني الفريضة، فإن أحدكم لا يدري ما يعرض له. رواه أحمد. وقال صلى الله عليه وسلم: من حج هذا البيت ولم يرفث ولم يفسق رجع من ذنوبه كيوم ولدته أمه. متفق عليه. وفي فضل صيام يوم عرفة يقول النبي صلى الله عليه وسلم: صيام يوم عرفة يكفر السنة الماضية والسنة الباقية. رواه مسلم. وأفضل الدعاء دعاء يوم عرفة، فهو يوم عظيم مبارك، يوم يجود الله فيه على عباده بالرحمة والمغفرة والعتق من النار. ومن العمل الصالح التقرب إلى الله بذبح الضحايا، وهي سنة مؤكدة، وقيل بوجوبها على القادر الموسر، وذبحها أفضل من الصدقة بثمنها. قال ابن عمر رضي الله عنهما: أقام النبي صلى الله عليه وسلم بالمدينة 10 سنين يضحي كل سنة. رواه الترمذي. وأفضلها أسمنها وأغناها ثمنا. وفي فضل الأضحية يقول النبي صلى الله عليه وسلم: ما عمل ابن آدم يوم النحر عملا أحب إلى الله من إهراق الدم
وإنه لتأتي يوم القيامة بقرونها وأغلافها وأشعارها، وإن الدم ليقع من الله بمكان قبل أن يقع على الأرض، فطيبوا بها نفسا. رواه الترمذي وابن ماجه. وإذا دخلت عشر ذي الحجة فلا يجوز لمن أراد أن يضحي أن يأخذ من شعره ولا من أظفاره شيئا حتى يضحي. فاتقوا الله عباد الله، وسارعوا إلى الخيرات، وتنافسوا في الأعمال الصالحات ما دمتم في الحياة قبل الممات. الله من أنفسكم خيرا في هذه العشر المباركة أيام عشر ذي الحجة. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، وأعنا على ما تحب وترضى، ويسر لنا ما تحب وترضى. اللهم قو عزائمنا على طاعتك، وأعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام، فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير، ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأعوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله، ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. توبوا إلى الله توبة نصوحا ما دام بابها مفتوحا، وبادروا بالأعمال قبل حلول الآجال، فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يرى، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يرى. ثم اعلموا أن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. وعليكم بالجماعة، فإن يد الله مع الجماعة، ومن شد في النار. ثم صلوا وسلموا على المصطفى المختار. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
وأكثروا عليه من الصلاة يعظم ربكم بها أجرا. فقد قال صلى الله عليه وسلم: من صلى علي صلاة واحدة صلى الله عليه بها 10. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد صاحب الوجه الأنور والجبين الأزهر. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر أصحاب نبيك أجمعين، وعن التابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بعفوك ومنك وكرمك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم من أرادنا أو أراد الإسلام أو المسلمين بسوء فأشغله في نفسه، واجعل كيده في نحره، واكفناه بما شئت وأنت السميع العليم. اللهم فرج همنا وهم المهمومين، اللهم نفس كربنا وكرب المكروبين، اللهم اقض الدين عن المدينين، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم وأدم علينا نعمة الأمن والإيمان والرخاء والاستقرار يا عزيز يا غفار. اللهم وآمنا في دورنا، وأصلح ووفق ولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.